السلام عليكم البنات. اليوم غنشارك معكم سباكيتي بطريقتي. صراحة كتجي بنينه يا سلام، وكتجي معلكه، وغنوريكم الاسرار ديالها باش كتجيكم غزاله وبنه بنه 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 بزاف. المهم انا شديت سباكيتي قسمتها على جوج، غسلتها، غنديرها في هاد الكاسرون عادي، وغنزيد عليها شوية ديال الزيت، شوية ديال الزعتر، وشوية ديال المليحه. انا كنوريكم الزعتر كنحكو كما كنوريكم دابا في الطريقة هذه باش ما كيجيش يعني كبير بحال هكا، وكتنقيو شوية من دوك العويدات. وهنايا زدت جوج قرعات ديال الزيت، دوك ديال الشكلاط رايه ديال الماء، شوية الزيت. البنات علاش كندير الزيت في هذيك في سباكيتي باش كتبغي طيب، باش ما كتبقاش تفيض لك على الكاسرونه، فهمتي؟ كتبقى واحله معاها تفيض. لا صافي، كديري ليها الزيت صافي كتخليها طيب، ما كتبقى لا تطلع لا والو. وعاد كتزيدها واحد شوية د البنه والمليحه عاوتاني فاش كديري معاها حتى هي كتجي بنينه. هنايا حكيت مطيشه، كتحاول تختار انا دوك المطيشات الحمرين اللي كيكونوا طايبين باش كيجيبوا la sauce حمراء بحال دايرة فيها الحك بحال هكا، كتجي بنينه. وهنا راه 3 ديال الضروس ديال الثومه وشوية ديال الربيع حتى هو كنضيفو هنايا، انا كيعجبني فيها الربيع كتير. المهم والحك هذاك اللي في الماء انا نوريه لكم دابا، ها هو وريتو لكم. هذا راه الحك ديال المطيشه، déjà عندي congelé في الفريكو، كنبقى نديرو في ميكات هكاك صغار باش كيسهل عليا المأموريه. صافي هنا راه درت الملحة ودرت سكينجبير والبزار والخرقوم والتحميره والزيت. التحميره كديري معلقه هكا كبيرة، والمتبقى راه غنص معلقه صغيرة ونص معلقه كبيرة. هنا راه كنوريكم راني كنحرك. هنايا راه المرحلة الثانية. هنا راه المهم البوطه شوفوا كي خاصها تكون تحت la sauce، ما تجهدوش عليها البوطه باش ما طيبش دغيا وتنشف لكم دغيا وكتبقى المذاق ديالها كيجي خايب ما طايبش، فهمتي؟ كنقصوا عليها وكتبقاو كل مرة. هذا هو السر اللي قلت لكم باش كيجيب لكم la sauce ديالكم بنينه. كتبقاي تهزي الماء من السباكيتي، داك الماء فاش طايب كتضيفيه على la sauce وكتبقاي تحركي تمشي ترجعي، فين ما تجي تقلبيها وتدوريها زيديها بحال كما كندير دابا في الفيديو. المهم راه كتجيك la sauce بنينه فاش كتزيدي عليها داك الماء ديال السباكيتي. وهنا راه كندير داكشي في الكاسرونه، ضفت ديك la sauce وكنلبسها مزيان، تنبقى ندور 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 حتى كتلبس مزيان فيها ديك la sauce البنات وكتجي بنينه البنات.